عملت لكم النهارده حاجه كلنا بنحبها ولينا ذكريات معاها، في منا كان بيشتريها قدام المدرسه وفي منا كان بيشتريها في المصايف على الشط. والله هي اللي كنت بشتريها وانا على البحر. طب واحد الله اعلم، في ناس بتسميها خد الجميل وناس تانية بتسميها تفاح بالعسل. وانا صغير كنت مستصعب الموضوع وما كنتش عارف هي بتتعمل ازاي، لغايه ما لقيت فيديو وطلعت سهله جدا. بس كده سكر وميه ولون طعام او تفاح. وطبعا التفاح البلدي بتاعنا اللي هو كان الكيلو ونص ب 10، الكيلو بقى ب 40 جنيه. امال التفاح الامريكاني بقى بكام دلوقتي؟ بص يا سيدي، احنا هنجيب طاسه وهننزل على الطاسه بكوبايه سكر، وعلى كوبايه السكر هننزل بنص كوبايه ميه، وبعد كده ننزل بكام نقطه لون احمر، وندي تقليبه بسيطه. اوعى اللون بقى جامد. لا انا كده اتفائلت، كده الوصفه دي هتنجح. بعد كده بقى هنجيب عصيان الشيش طاووق ونبدا ننشأ في التفاحه، يعني تبقى ايه في نص التفاحيه كده. بس انا حاسس ان هي هتتكسر. احنا ممكن نقسم العصايه دي بس بقى بالمنظر ده. حلو، نعمل واحده كمان. نقلب بقى البتاع دي كده شويه عشان السكر ده يدوب. السكر كده خلاص بدأ يغلي معانا. هي نفس فكره الكراميل يعتبر، بس هو الفرق بس اللي احنا حطينا لون. عماله تغلي وبدأت تتقل معانا. بس كده اعتقد كفايه عشان ما تتحرقش. هنجيب بقى التفاحيه يا باشا ونغطسها في قلب العسل. مبدئيا هنا عسل مش عايز يلزق في التفاحه. ليه بقى؟ تقريبا عايز شويه كمان على النار. ما تقلقوش، ما هي هتنجح يعني هتنجح. والله عملتها زي ما شفتها في الفيديو. ايه ده بيطلع بقليل. بصوا شكلها بقى عامل ازاي، عمال تطلع في بلالين. انا يا باشا عرفت العيب من ايه. العيب اللي احنا نزلنا بالتفاح في العسل وهو سخن. المفروض نسيبه دقيقه يبرد بس، وبعد كده يا باشا ننزل بالتفاح. وكده خلصنا اول واحده. نسيبها تهدى بقى شويه، نخش في التانيه. بس يا ترى بقى هتطلع طعمها زي اللي احنا كنا بنشتريها؟ معرفش. وهي دي تاني واحده. انا من رايي كفايه كده بقى عشان لو طلعت وحشه. نشوف كده يا باشا بقى ايه وندوق ونقول بسم الله عشان انا مش مستحمل. المفروض تنشف شويه، بس وانا بشتريها كانت بتبقى كده، العسل بيبقى بينقط كده ومبهدل الدنيا. اتفرج يا باشا على الشكل من قريب. يا سيدي هي والله. نقول بسم الله وندوق. بسم الله. والله هي اللي كنت بشتريها وانا على البحر. طب واحده الله اعلمي. هي مسكره قوي بس التفاح حادق شويه فما بتجزعكش، فعادي تاكل منها واحده واثنين وثلاثه. بس بتبهدل الدنيا. قطمه بقى ونتخيل ان احنا قاعدين على البحر.